رافلة عندي في البيت وغثتني في البيت، ما هو مثل هالزول، يا زين الزول. ان شاء الله انت متزوجة؟ أنا؟ يا حلو صوته حلوة. هي انت، وقولي ان شاء الله انت متزوجة. لا، ماني على ذمة رجال. انت بعد ذمة رجال. طيب، لا تتحركين تكفين، بس علشان اقول لك انا والله اني صامل وطيب المهر اللي تبينه. دامك صامل تعال وراي اعلمك وين بيت اهلي. اي والله بجيت. وقام يلاحقها من عاير في عاير ويطرد وراها سنهم هبول ألين انه قرب لبيتهم. انت متأكد انك تبي تعرس علي؟ اي والله متاكد ونص، بس انت امري تدللي. وعندك قروش وحلال ولا بتذبحني بالجوع؟ انا اذبح نفسي بالجوع ولا ذبحت؟ هي عندي كل شيء، بس انت قولي تم وابشري بالخير. عفوا يا الخمة، اجل تبي تتزوج علي؟ تبي تتزوج علي؟ تبي تتزوج علي؟ لحظة، التيس هو اللي ظلمني والله. اي تيس؟ اي تيس؟ ما في تيس الا انت، ما في تيس الا انت. اجل عندك انا امزح قروش؟ معك، امزح معك. تمزح معي؟ قلت صدوق، عندك قروش، عندك حلال، وانا ذابحني بالجوع. انت ما تستحي انت. لا والله ما استحي، وحتى التيس ما يستحي، بس تكفين سامحيني. من عمي قلبك، حتى صوتي ما عرفته. لا اعرف للصوت انا، بس اني جالس امزح مع التيس، انا امزح مع التيس. شوفي. تمزح مع شوفي. التيس؟ ها. أنا سمعتي؟ التيس. سمعت سمعت. ولا قروش؟ طلع لي قروش. القروش في الدله القديمة. قدامي قدامي، امشي قدامي، امشي قدامي، طلع لي قروش الحين. انصدم والله انصدم. اجل زين هالزول، اجل انت ما تستحي. ابتلش هالزوج، وعلى قولتهم ما خس منه خسيس، مسكته وبلش وانصدم بسوير. ولا الله انها يمك الحين، ما هي بالمشكلة انها ماسكته وهو يغازل، رغم انها مصيبة، المصيبة الاعظم درت عن الدراهم اللي هو موزيها، ودرت إن عنده وكان يصرف وما يبي يصرف عليها، كل ما منها حاجة قال انا ما عندي ما عندي، لا تبلشيني ما عندي، جعلي على ما قال وجعلي ما معطيت. درت إن عنده دراهم لكنه يبي يعطيها لغيرها. المراد قالت من اليوم ورايح الدراهم انا اللي بصرفها، انت تنطق في هالبيت وجمع هالدراهم وانا المسؤولة، وهذا.